السلام عليكم ورحمة الله. كنا شفنا في المقطع الأول كيفاش يعني ديبلاسينا لي زابليكاسيون من مكان لمكان، والنقطة الثانية من صفحة إلى صفحة. راح نشوفوا الآن بإذن الله في هذا المقطع كيفاش يعني نكريو ان دوسي نوضعوا فيه مثلا دي زابليكاسيون اللي خاصين بالتواصل الاجتماعي أو تطبيقات خاصة بالتحميل. هكذا يعني يسهل علينا لما نحبوا نبعثوا على ابليكاسيون، خاصة إذا كان الايفون تاعنا مثلا عندنا 6 باج 7 باج. دونك لما نكرييو دي دوسي وننظموهم بطريقتنا، مثلا قال تطبيقات التواصل الاجتماعي نوضعهم في دوسي وحدهم. كي نحب نروح للواتساب ما نبقاش نحوس في لي باج، ولا قال في لاباج 5 ولا قال الدوسيي تاع التواصل الاجتماعي راه في لاباج 3 نكليك عليه نلقى مثلا واتساب، ماسنجر، فيسبوك. قال مثلا تطبيقات التحميل نوضعهم في دوسية ونسميه برامج التحميل، وبالطريقة هكذا يسهل علينا البحث على التطبيقات وننظموا الواجهة تاع الايفون تاعنا. دونك على بركة الله نمشيو للواجهة. WhatsApp, 10 nouveaux éléments, page 6 sur 6, ajustable. فوالا هنا راني في لاباج 6 مثلا، عندي تطبيقات التواصل الاجتماعي مبالي من اليمين لليسار. WhatsApp, 10 nouveaux éléments, WA Business, Messenger, Zoom, Viber, Skype, Facebook, 20 nouveaux éléments. هذه التطبيقات حبيت نوضعهم داخل دوسي واحد. واش ندير؟ نوقف على أي تطبيق، مثلا نوقف على تطبيق واتساب. WhatsApp, 10 nouveaux éléments. نسحب من الأعلى للأسفل المود إديسيون. Mode édition. نكليكي ضغطتين عادية. Modification commencée. فوالا. نسحب من الأعلى إلى الأسفل حتى فار غليسي. Supprimer. Faire glisser WhatsApp. نكليكي عليه ضغطتين. Viber, modification en cours. Zoom, Messenger, WA Business, page 6 sur 7, ajustable. دوك نمر على التطبيقات ونكليكي عليهم واحد بواحد. WA Business, modification en cours. نكليك Action عليه disponible. ضغطتين. Glissement de 2 éléments. glissement de 2 éléments. Messenger, modification. نكليكي عليه ضغطتين. Glissement de 3 éléments. glissement de 3 éléments. Zoom, modification en cours. نكليكي عليه ضغطتين. Glissement de 4 éléments. Viber, modification en cours. نكليكي عليهم ضغطتين عفوا. Glissement de 5 éléments. glissement de 5 éléments. زيد مباليي. Skype, modification en cours. نكليكي عليه ضغطتين. Glissement de 6 éléments. فوالا. Facebook, modification. فيسبوك هو آخر تطبيق، هذا ما نكليكيوش عليه. هنا واش نديرو؟ نسحب من الأعلى إلى الأسفل. Arrêtez la modification des apps. مرة ثانية. Ajouter pour faire glisser la session. مرة ثالثة. Déposer WhatsApp. Messenger. نسحب مرة رابعة. Déposer WhatsApp. نسحب مرة خامسة. Créer un dossier avec Facebook et WhatsApp. Messenger. WA Business. Zoom. Viber. Skype. Dépôt prêt. فوالا كريا ان دوسيي مع لي زابليكاسيون اللي سماهم لنا كاملين. نكليك عليه ضغطتين، هنا راح يكري لنا دوسيي. Création du dossier réseaux sociaux. Nom du dossier. Réseaux sociaux. Champ de texte. فوالا كريا لنا الدوسي وسماه لنا وحده، هو اللي سماه لنا بطريقة افتراضية، دوسيي ريزو سوسيو. نخرج منه. Modification terminée. Facebook. 20 août. Dossier réseaux sociaux. Setup. Page 6 sur 6. Ajustable. Dossier réseaux sociaux. Setup. 38 nouveaux éléments. هاو كريا لنا الدوسي وسماه لنا دوسي ريزو سوسيو. نكليكيو عليه ضغطتين. Réseaux sociaux. En tête. مبالي من اليسار اليمين. WhatsApp. WA Business. Messenger. Zoom. Viber. Skype. Facebook. 20 nouveaux. هام لي زابليكاسيون تاعنا جمعناهم داخل تطبيق، داخل دوسي واحد، وهكذا يسهل علينا لما نبحثوا يعني في الواجهه. دونك هذا الدوسي راه في لاباج 6، نعاود نرجعوه بلاصتو مثلا نديرو في لاباج 3. Safari. Téléphone. Page 6 sur 6. Dossier réseaux sociaux. Setup. دائما نسحب من الاعلى للاسفل مود إديسيون. Mode édition. نكليك عليها ضغطتين. Modification commencée. نسحب من الاعلى للاسفل حتى فار غليسي. Faire glisser dossier réseaux sociaux. نكليك عليه Page ضغطتين. vide. فوالا دوك نحط صبعي لتحت Doc. Safari. Téléphone. Page 6 sur 7. Ajustable. على لاباج ونهبط
نسحب الاصبع من الاعلى للاسفل حتى يقول لي باج 3. Page 5 sur 7, page 4 sur 7, page 3 sur 7, page 2 sur 7, page 3 sur 7. فوالا من بالي مره واحده من اليمين لليسار. Dossier musique, modification en cours. Tout ça. هنا عندي لي دوسيي. Dossier style, dossier utilitaire, Voilà. dossier style, dossier musique, modification en cours. انا حبيت نحط الدوسي ريزو سوسيو، يعني هو الاول بعد الصفحه. لما يقول لي باج 3 كيما بالي مره واحده نلقى دوسي ريزو سوسيو. راني واقف على دوسي ميوزيك اللي راه هو الاول. نسحب من الاعلى للاسفل. Arrêtez la modification des apps. مره ثانيه. Ajouter pour faire glisser la session. مره ثالثه. Déposer réseaux sociaux après dossier musique. Dépôt prêt. فوالا ابخي نكليك عليه ضغطتين. Dépôt terminé. نحط صبعي. Page 3 sur 7, ajustable. من بالي من اليمين لليسار. Dossier réseaux sociaux, modification en cours. Dossier musique, modification. Dossier style, modification. Dossier utilitaire, watch, modification en cours. Arrêtez la modification. Modification. Dossier réseaux sociaux, cette app. 38 nouveaux éléments. هذه الطريقه انا شفنا كيفاش جمعنا لي زابليكاسيون داخل دوسي واحد، وكيفاش نديبلاسيو لو دوسي من باجا الى باجا او من مكان الى مكان. كاين طريقه يعني هذه من قبل ما كانتش، يعني جات في لا ميزاجور 13، هذه خاصه باصحاب الميزاجور 13. كنا بكري كي نحبوا نبارطاجيو ابليكاسيون نمشيو للاب ستور ندخلوا المون كونت، وبعدها اشا، وبعد اشا نباليو غوش دغوات نديرو ريشيرشي على كاش ابليكاسيون باش نلقاوها نكليكيو عليها باش نديرو بارطاجي. هذه الدوره الكبيره كلها يعني الان اختصرت، راهي في مكان واحد. نوقف في لاباج داكاي. Page, dossier réseau, page 3 sur 5. Page 4 sur radio. Action disponible. مثلا غاديو هذا حبيت نبارطاجيه في المجموعه ولا شي صديق، واش ندير؟ نكليكي 3 فوا على ليكرون. Fermez le menu contextuel. يتفتح لنا ماني كونتكستويال من بالي من اليسار اليمين. Modifier l'écran d'accueil. Partager l'app. Bouton. بارطاجي لاب. Supprimer l'app. Bouton. سوبريمي لاب. Supprimer l'app. Partager. Modifier l'écran d'accueil. Bouton. فوالا. Partager l'app. Bouton. بارطاجي لاب نكليك عليها ضغطتين يعني بكل يسر. هنا تفتح لنا النافذه من بالي من اليسار Radio اليمين. Algérie. Top fermé. Boot. Airdrop. Boot. Message. Mail. Zoom. Boot. WhatsApp. WA Business. Messenger. Facebook. Bouton. هنا وين بارطاجيها وين حبينا، مثلا الواتساب نكليك على واتساب ونختار المجموعه وندير سويفون وندير انفوايي، راح لو ليان تاع التطبيق هذا للمجموعه او لصديق. دونك هذوما النقاط حبيت نوضحهم للاخوه المبتدئين. طبعا بارك الله في الجميع. كالعاده انا بالمجموعه موجود، اللي عنده شي سؤال او استفسار نحن في الخدمه. بارك الله في الجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.